اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة توب 5. حلقة ترشيحات سهرة الويك اند النهاردة قررنا انها تكون كلها من الافلام الجديدة اللي لسه نازلة وتستحق فعلا المشاهدة، بدل ما تضيع وقتك على فيلم ويطلع في الاخر مش قد كده. احنا النهاردة اخترنا لكم افضل 5 افلام جديدة حلوة جدا وتستحق فعلا انك تتفرج عليها. ال5 ترشيحات اللي معانا النهاردة منهم ترشيحين لافضل افلام انيميشن جديدة، لانها برضو بتكون مهمة لظهر عائلية في الويك اند. اختياراتنا النهاردة كلها حلوة فعلا وبتمنى تعجبكم، ولو أول مرة تشوفنا فاحنا قناة متخصصة في ترشيحات الأفلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد، ويلا بينا نبدأ حلقتنا المميزة جدا النهاردة. في المركز الخامس بنبدأ بأفضل أفلام أنيميشن جديدة، واخترنا النهاردة فيلم باو باترول ذا مايتي موفي. وبيحكي الفيلم الروعة عن خبيرة النيازك فيكتوريا فانس اللي بتسرق مغناطيس كهربي عملاق كبير جدا من مخزن للخردة. وكل ده ليه بقى؟ عشان هي عندها مرصد مهجور، وكانت شغالة على فكرة مجنونة انها تسخر نيزك مغناطيسي عشان تستخدم القوة اللي فيه. بس للأسف خطتها بتبوظ في مرحلة التنفيذ، وبدل ما يهبط النيزك عندها في المرصد بيقع في مدينة المغامرة وبيعرض كل سكان المدينة للخطر. والأهم من كده إنه خلى كل فريق باو باترول عندهم قوة خارقة وحولهم لأبطال خارقين، حاجة ولا كانت موجودة إلا بس في أحلامهم. إنما الدنيا بتاخد منعطف تاني خالص لما بيخرج عدوهم اللدود من السجن ويتعاون مع عالم مجنون ويخططوا عشان يسرقوا القوة دي ويستغلوها. يا ترى بقى إيه اللي هيحصل؟ كل ده هتعرفوا في أحداث الفيلم الروعة ده. Oh my goodness! I can talk! I have so much to say! Give me that! It's showtime! Well! Humdinger. He looks different than I remember. All right, puppies! Playtime's over! When you go up against one of us, you go up against all of us. Let's go! في المركز الرابع لسه مكملين في ترشيحات افلام الانيميشن، ومعانا النهارده الفيلم الممتع جدا ترولز باند توجذر. الفيلم اللي بيحكي عن فرقة بروزون، ودي فرقة كانت مكونة من 4 اخوات، هما جون دوري وسابروس وكلاي وفلويد دور. والسر في ادائهم ونجاحهم كان ان الفرقة دي كانوا هما المتحدين مع بعض، واتحادهم ده هو كان سر نجاحهم، وكان سر ان الناس كلها كانت بتحبهم. لحد ما جه في يوم واتحادهم مع بعض ده اختلفوا وقرروا ان هم يفركشوا الفرقة دي. وبعد شهر من الفرقة دي بيجي بقى برانش وبوبي المدينة عشان يحضروا فرح، ولكنهم هناك بيكتشفوا ان فلويد اتخطف من 2 من جبل راجيون. دول كان نفسهم يبقوا مغنيين بوب، عشان كده خطفوه عشان يسحبوا قوة صوته اللي فيه، الموضوع اللي ممكن يتسبب في موته. يا ترى بقى الفرقة هتعمل ايه عشان تنقذ صاحبها وترجع شمل الفرقة دي تاني، وهتنجح ولا لأ؟ كل ده هتعرفه في أحداث الفيلم الممتع جدا ده. Baby Branch! But that's all in the past. Branch! How come you never told me? You had a secret brother! Correction. Used to be my brother. My brothers walked out on me and never came back. Branch, we're out of sync. We've gone from boys to men, and now there's only one direction for us to go. The back streets. Branch, it's time we find the rest of our brothers and get the band back together. We're gonna have the best family reunion ever! Brozone 2.0! Brozone reunion! Brozone here we bro again! Brozone where'd they bro? I don't know! We're gonna find them! في المركز الثالث اخترنا فيلم سيرة ذاتية رياضي من الافلام الحلوة جدا، لان بقالنا كتير جدا ما شفناش افلام رياضية. الفيلم اللي معانا النهاردة من اخراج وانتاج جورج كلوني، هو فيلم ذا بويز ان ذا بوت، وهو فيلم مقتبس من رواية بنفس الاسم كانت واخدة الرواية الاكثر مبيعا في نيويورك تايمز. الفيلم ده مبني على قصة حقيقية وبتدور احداثه في فترة الكساد الكبير اللي كانت بتعاني منها امريكا في الثلاثينات. ويسلط الفيلم الضوء اكتر على جورانتز اللي اتخلى عنه ابوه ومراته لما كان مراهق صغير، وما لقاش قدامه اي فرصة تانية هو ومجموعة كبيرة جدا من الطبقة اللي اتأثرت بالكساد دي الا انه ينضم لفريق التجديف في جامعة واشنطن عشان يضمنوا مكان جوه الجامعة. الفريق اللي اتجمع من مجموعة من هواه قدر يحقق معجزة رياضية كبيرة جدا. يا ترى بقى ايه هي قصة الفريق ده وفي قصة اعضائه؟ كل ده هتعرفه في احداث الفيلم الممتع جدا ده. I don't believe what I'm seeing!
best buds. They're connected. Sweat and pain. For what it's worth, I'm proud of you boys. Inspiring. You missed the part where I told him not to tip over. And I won't. Roll for your country. Roll for each other. For all the people who never believed in you! As one! As one! في المركز الثاني معانا فيلم روعة اتصدر البوكس اوفيس لأكتر من أسبوع من أول عرضه، هو الفيلم العائلي الروعة وانكا. الفيلم اللي بيحكي عن وانكا اللي فضل في رحلة لمدة 7 سنين بين البحار لحد ما وصل للمدينة اللي طول عمره بيحلم إن يبني فيها إمبراطوريته الخاصة في الشوكولاتة. وانكا الحالم المبتهج قابل قسوة المدينة دي ووحشيتها اللي خلته في دقايق بس من وصوله يتحول من شاب طموح لواحد متشرد ما عندوش حتى أي مكان حتى ينام فيه. وفي عز ما هو بيدور على حتى مكان ينام فيه بيلاقي نفسه فريسة لسكير بينج، الست الشريرة اللي خلته يمضي على عقد انه يفضل شغال عندها في المغسلة بتاعتها لسنين كتير عشان يقابل هناك عمال تانية كتير خدعتهم بنفس الطريقة. عشان يعرف وانكا بعد فترة ان صناعة الشوكولاتة في المدينة دي مقتصرة على 3 صناع بس. يا ترى بقى وانكا هيعمل ايه مع زمايله؟ كل ده هتعرفه في احداث الفيلم الروعة جدا ده. Ladies and gentlemen of the Gallery Gourmet, my name is Willy Wonka. He's good. Too good. Pretty sure I've gained about 150 pounds in the last 2 weeks. You could change her life, Mr. Wonka. Change all their lives. Run away! Every good thing in this world started with a dream. So you hold on to yours. Here we go, Mama. Mark my words, this is gonna be the greatest chocolate shop the world has ever seen. في المركز الأول معانا أحدث أفلام نتفليكس واللي اعتبرته ناس كتير جدا إنه من أنظف الأفلام اللي عملتها الشركة من أول لما بدأت، هو الفيلم الروعة The Society of the Snow. فيلم روعة مبني على أحداث حقيقية، أحداث أشبه بالخيال، حصل سنة 1972 لما حصل عطل وعاصفة شديدة واتحطمت الطيارة القوات الجوية الأرجوانية، الطيارة اللي كانت بترقم رحلة 571 اللي كان مأجرها فريق رجبي من الأوروجواي عشان عندهم ماتش في تشيلي. الفريق اللي علشان يأجر الطيارة دي أقنعوا عائلتهم وأصحابهم وكل المقربين ليهم عشان يطلعوا معهم في الرحلة دي اللي للأسف اتحطمت في قلب جبال الإنديز عشان يلاقوا نفسهم في أصعب بيئة ممكنة في العالم كله. يا ترى بقى إيه اللي حصل؟ كل ده هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده اللي يستحق وبكل جدارة يكون هو المركز الأول معانا النهاردة. Ahora se van a dejar morir después de todo lo que pasa. Vos tenés las mejores piernas del equipo. Tenés que caminar por los demás. ¿Lo ves? Hay que intentarlo. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.